لكل شركة تستضيف المواقع لديها لوحة تحكم مختلفة. الآن سأشرح لك كيفية استعمال الاستضافة بكل الخصائص الخاصة بها، وسأشرح لك كيف تقوم بتحميل ورفع النسخ التي ترغب فيها، وسأشرح لك العديد من الخطوات التي ستنفعك مستقبلا. أنا فقط سأقوم بوضع الدروس، وأنت ستحاول حذف كل ما قمت به أنا كي تقوم أنت بتنصيبه من جديد لكي تنجح أنت في العمليات. ليس أن تعود من جديد وتعود إلي وتقوم بطرح استفسار آخر. فهمت؟ يعني دائما سأضع لك شروحات، سأضع لك كيفية. تماما لكن أنت ستقوم بحذف كل البيانات، كل المعلومات، كل التعديلات، وتتبع الخطوات. تقوم بتتبع الخطوات للفيديوهات التي سأقوم بوضعها لك، وعند الانتهاء من الخطوات سترى هل نجحت في العمليات وكان الشرح واضح ومفهوم أم لا. يمكنك أيضا ترك الملفات التي سأرفعها لك أنا لكي تعود إليها وتراجعها من بعد، وتقوم فقط باستعمال الاستضافة الخاصة بك مع الدومين الخاص بك، وتنشئ سب دومين يسمى بدومين فرعي كي تقوم بتجربة الخطوات عليه. مفهوم؟ طيب، الآن قلت لي أن المشكل في الفيب لوتينج، أنت تحاول أن تقوم بتنصيبها، صح؟ تمام. الآن المشكل الوحيد الذي تواجهه هو عندما تدخل إلى قاعدة البيانات، قم بإخفاء كل تلك المعلومات. لن يعرف أي شخص اسم المستخدم ولا الكلمة السرية لأي شيء على الاستضافة الخاصة بك من أجل الحماية. أوكي، هذا هو الموقع تماما. اسم النطاق، أنا الآن أمس الحاجة إلى هذه المعلومات فقط، والمعلومات هي لوحة التحكم. لوحة التحكم للإدارة، ثم المستخدم، ثم الكلمة السرية. أوكي، أنا الآن داخل إلى أتواجد بلوحة التحكم. أنا الآن في لوحة التحكم. سأتوجه إلى فايل مانجر، يعني إدارة ملفات، ثم إلى public HTML. هذا هو المكان الرئيسي الافتراضي لرفع الملفات، public HTML. لكي يظهر منتداك أو موقعك على رئيسية الموقع الافتراضي الذي هو theelectronic.com، لن تحتاج إلى مجلد جديد باسم VB. يعني يمكنك فقط نسخ كل هذه المعلومات، هذه الملفات المتواجدة هنا، تقوم بتحديدها بشكل كامل، ثم تقوم بنسخها إلى مجلد public HTML. الطريقة الآن ستراها في الفيديو لأنني أقوم بهذا على جهازي. ربما أنت ترى أيضا صفحة جهازي.
صحيح، أنت تراها، يمكنك أيضا مشاهدة الصورة. إذا هنا يا أخي، أولا ستتوجه إلى public HTML، ثم سترى. نعم. الآن أنت لم تقم بتنصيب أي شيء، صح؟ إذا موقعك فارغ. للتأكيد يمكنك زيارة الموقع وستجد أن هناك مشكل بقاعدة البيانات. ستجد أن هناك مشكل بقاعدة البيانات، وهذا المشكل هو أنه عليك أولا بالتوجه إلى MySQL database. عن طريق MySQL database ستنشئ أولا قاعدة البيانات. أولا عليك بإنشاء قاعدة البيانات. أنت لا تتوفر على أي قاعدة البيانات الآن. من أجل إنشاء قاعدة البيانات ستكتب هنا create new database. أنت تختار، يمكنك اختيار VB واسمك الحقيقي مثلا، لأنه هنا هذا المكان خاص بك فقط، أنت فقط. لن يتمكن أي شخص من الدخول إليه أو مشاهدته أو استعراض هذه المعلومات. يمكنك كتابة أي شيء تراه مناسب لك لكي تعرف أنت اسم هذه القاعدة، وتنسخ الاسم الخاص بها وتضع في ملف الكونفيج. حسنا، إذا هنا من أجل إنشاء قاعدة البيانات كبداية، عندما تضغط على create database سيتم إنشاء قاعدة البيانات بهذا الاسم. ستصبح قاعدة بياناتك بهذا الاسم كما ترى في الصورة. إذا أنت تملك سابقا user. أنا أرى أنك تملك user، وهذا اليوزر اسمه زئلك 73 سمير. حسنا، سأقوم بتغيير الكلمة السرية الخاصة به. سأقوم بنسخ هذه الكلمة ثم سأرسلها لك، ثم سأقوم بالضغط على change password. الآن قمنا بتغيير الكلمة السرية. بقيت لنا خطوة واحدة، وهي إضافة هذا اليوزر إلى هذه القاعدة، إلى قاعدة البيانات طبعا. وهذا اليوزر يجب أن يتم ربطه مع هذه القاعدة التي قمنا بإنشائها الآن. ستضغط على add، ثم ستختار تماما، ثم ستختار all privileges، يعني كل الخصائص وكل الصلاحيات. يجب أن تمنح هذه القاعدة وهذا المستخدم كل الصلاحيات ليقوم بها، يعني تحديث، إظهار معلومات. هذا المستخدم يمكنه إظهار المعلومات، يمكنه إنشاء جداول، يمكنه إنشاء أسماء، يمكنه إنشاء العديد من الأمور على هذه قاعدة البيانات. إذا تضغط على make changes. عندما تنتهي ستضغط على go back، العودة إلى الخلف، ثم من جديد ستذهب إلى الخلف. هنا الآن انتهينا من إنشاء قاعدة البيانات، وانتهينا من إنشاء المستخدم، وقمنا بإنشاء كلمة سرية وهي أرسلتها لك. أيضا لدينا مستخدم، وها هو المستخدم، سأرسله لك أيضا. إذا هذه المعلومات سنحتاج إليها، لا يجب عليك نسيانها أو تركها في ملف دون حفظه. هذه المعلومات سنحتاج إليها الآن، ليس مستقبلا بل الآن. عندما ننتهي من هذه الأمور، عندما نقوم بإنشاء هذه الأمور، أول شيء عليك القيام به هو البحث عن ملف الكونفيج. أين يوجد هذا الملف؟ ليس فقط على هذه النسخة، بل على جميع النسخ التي تستعمل الاتصال بقاعدة البيانات. أي نسخة لديها اتصال بقاعدة البيانات ويتم ربط
الملفات بقاعدة البيانات من أجل حفظ المعلومات، ومن أجل إنشاء جداول، ومن أجل إنشاء العديد من المقالات إلى آخره، ستحتاج إلى ملف يتم ربطه بقاعدة البيانات، وهذا الملف غالبا يسمى config، يا إما configuration، يا إما config.php، يا إما web config، يا إما، وغالبا يتواجد هذا الملف داخل مجلد include. إذا كما تشاهد معي هنا، عندما دخلت إلى مجلد include سأجد هنا config. في هذا الملف سأجد الكونفيج، في هذا المجلد وجدت الكونفيج كما ترى. وهنا سأقوم بتحديد بالنقر على الزر الفأرة الأيمن ثم أختار أحدد على edit تغيير أو تحرير، دون الحاجة إلى الرجوع إلى سطح المكتب وتعديل هذه الملفات إلى آخره. إذا كما ترى أن هذا الملف ناقص، يعني غير مكتمل، config غير مكتمل، هذا أول شيء، يعني هذه النسخة غير كاملة. إذا إما يجب عليك حذف كل شيء من جديد، سنعود إلى تحديد، سأقوم بحذف edit تخطي نقل إلى سلة المهملات، لأنه كل شيء يجب أن يختفي. سنرى أن الببليك HTML فارغ هنا لحماية يعني من أجل وضع أي شيء يظهر على الموقع لكي لا تبقى الصفحة فارغة بهذا الشكل. هذا يعتبر خطأ، لأنه الموقع لا يحتوي على أي ملفات، يمكنك فقط بالضغط على زر الفأرة الأيمن أو اختيار إضافة مجلد، إن هنا فوق إضافة ملف ثم تضع الاسم index.html ثم create new file. عندما يتم إنشاء هذا الملف الجديد، ما ستقوم به هو البحث عن نسخة أخرى وتقوم بتحديث الموقع. ترى أن الخطأ اختفى، لم يعد هناك أي خطأ. لماذا؟ لأننا وضعنا ملف باسم index.html. عندما نقوم بتحديد وتحرير هذا الملف ونكتب عليه hello world، نقوم بحفظ الملف، نتوجه إلى الموقع، نقوم بتحديث الصفحة، ستظهر لنا كلمة hello world، أهلا بالعالم. إذا الموقع لا يحتوي على أي مشكل الآن. أين هو المشكل؟ المشكل في النسخة. عندما تنتهي من هذه الخصائص وهذه الإعدادات، ستذهب إلى جوجل وتبحث عن بيبلتين. مثلا سأبحث عن هذه النسخة، أو يمكنك في بعض الاستضافات، ليس كلها، في بعض الاستضافات عندما تدخل إلى لوحة التحكم تذهب إلى الأسفل ثم تجد بعض السكريبتات الجاهزة للتنصيب، أو يمكنك البحث فقط عليها في السيت سوفتوير مثل ووردبريس أو بلوغ. أو هنا تكون بعد النسخ بعض السكريبتات تكون جاهزة للتنصيب، يمكنك مباشرة تنصيبها، لكنك لا تتوفر عليها لأن هذه الاستضافة ربما بسبب ثمن لم يتم إضافة هذه المميزات. لكن هذا غير مجدي، يعني ليس بمشكل. أنا هنا وجدت نسخة سأقوم بتفكيرها تماما. أتمنى أن تعمل هذه النسخة أفضل من الأخرى. تمام، هذه نسخة جيدة، أرى أنها مرفوعة منذ 2015، يعني سنة
سأقوم بتحميلها الآن إلى جهازي. هي في طور التحميل. لست بحاجة لهذه المواقع، إذا ما نحتاج إليه هو رفع النسخة. كيف سنرفع النسخة؟ طريقة بسيطة، أنت تعرف الطريقة الآن. الطريقة هي أننا سنقوم بفك الضغط على هذا الملف، على هذا النسخة التي قمنا بتحميلها الآن. سأقوم بفك الضغط عليها داخل مجلد باسم VB. انقطع الاتصال، لكنني سأتمم الشرح لكي أقوم برفعه لك وتقوم بمراجعته. إذا النسخة يتم تصديرها هنا. هذه هي الملفات. وأظن أن هذه النسخة أيضا تحتاج إلى كنت أقول أن النسخة أيضا تحتاج إلى العديد من التعديلات، لأنني أشك في هذه النسخة بشكل كبير. ربما تحتوي أيضا ملفات تجسس أو ملفات اختراق إلى غير ذلك. نعم، أنت تعرف الخبراء ليسوا بحاجة إلى فحص. يا أخي سمير، نحن خبراء التصميم والبرمجة، فقط نفتح الملفات. أول ملف نفتحه نعلم أن هذه النسخة تم تخريبها أو تم التلاعب بملفاتها أو إضافة تماما. وهذا ما أقوله الآن، لأن هذه النسخة أظن أنها غير صالحة، لكن سنجرب. بما أنني أعرف أنها غير صالحة، لماذا سنجرب؟ فقط ابحث معي عن نسخة جيدة وسنقوم برفعها هنا ونكمل الشرح. هل أنت جاهز؟ على بركة الله. أوكي. كما تلاحظ أخي سعيد أن النسخة في طور الرفع للاستضافة. لا زلت معي. هل أنت معي أخي سمير؟ تماما. صحيح. إذا لم يتبقى الكثير، فقط بعض الدقائق وستكون النسخة مرفوعة على الاستضافة، وستقوم بتعديل الملف الكونفيغ الذي قلت لك. بعد ذلك ستتوجه إلى رابط موقعك وتقوم بتنصيب سكريبت كي تستعمله على موقعك. مفهوم؟ أنت تتذكر يا أخي سمير ما قلت لك سابقا فيما يخص معلومات قاعدة البيانات. تماما. اللوكال هوست لن يتغير. اللوكال هوست سأحاول أن أجد هذه المعلومات هل هي صحيحة. تماما. اللوكال هوست لن يتغير، سيبقى كما هو، لكن ستقوم بتغيير اسم قاعدة البيانات ومستخدم قاعدة البيانات وكلمة السر لقاعدة البيانات. هذه المعلومات يجب عليك تعديلها في ملف الكونفيغ. مفهوم؟ طيب، الآن سأترك لك الرفع
أعرف. لن تستطيع القيام بشيء آخر سوى المشاهدة. لو تماما لو كنت تعرف ما يتوجب عليك القيام به لقمت به سابقا. لن تطلب ولن تحتاج إلى هذه المعلومات، لكنك أنت وباقي الإخوة، باقي الأعضاء، أنا أرى أنهم في أمس الحاجة لهذه المعلومات. رغما عن أننا قمنا بشرح هذه المعلومات عن طريق مواضيع كتابية وتحتوي على صور، لا يزال هناك المشكل، وهو أنه كل شهر أو كل سنة يدخل أشخاص جدد تماما لهذا الميدان ويبحثون عن هذه المعلومات ولا يجدونها، طبعا لأن المواضيع تختفي الصور عليها. ولهذا السبب ارتأيت إلى أن أضع هذه الفكرة أمام الإشراف ليتم موافقة عليها وفتح قناة لهذه الأمور من أجل المساعدة. طبعا أنت تعرف أنني أعمل في هذا المجال، وأصبحت الآن تعرف أنني متزوج ولدي أبناء، ومن هذا المجال أجني مال حلال من أجل العيش. لكن أنا لا أطلب الآن أي شخص أن يقوم بدفع ثمن هذه الخدمة، لأنني أقدمها مجانا. هل تعرف ما يعني هذا مجانا؟ يعني أنني الحمد لله الأمور ميسرة كما يقولون، لست بحاجة إلى والدعاء يكفي، هذا ما أبحث عنه. أما بالنسبة للمال والسيارات والفيلات تلك أمور لا تهمني تماما، ولله الحمد. إذا أنت ترى أن النسخة تم رفعها الآن. سأقوم بفك الضغط على هذه النسخة داخل هذا المجلد. الآن سننتظر قليلا. لم يتم فك الضغط، لماذا؟ توجد باسورد. الملف يحتاج إلى كلمة سر. لم نرى أي كلمة سر هنا. باسورد تماما. من جديد. إذن هنا سنتوجه إلى الجهاز. انظر. اوكي. ونفس المشكل واجهته. ما يعني هذا أنك قمت بتغيير الملفات. أوكي، هذه الملفات لا يتم رفعها، لكن هذا الملف هو الذي سنقوم برفعه. أنت ترى أنه جهازي لم يطلب أي كلمة سر، وهذا راجع إلى احترافية الماك، لأن الماكنتوش احترافي ليس مثل بل هو يطلب كلمة سر، لكن غالبا عندما يكون ملف معطوب وبحاجة إلى فك الضغط وطلب ويطلب كلمة سر، هذا يعني أن الملف يجب عليك فتحه عن طريق خاصية في الماك تسمى يعني فك الضغط عن هذا الملف رغما عن أنفه. رغما عن أنه يحتوي كلمة سر. تماما، أمر الطبيعي. بابا فين هو الطابلت يا بابا؟ طابلت كاين عندك، سير بلاصتك وشوف فين هي الطابلت.
لا بقيناش. ماكيناش. يلا سير شوفي الطابلت هذاك. الطابلت انا فاضيه. سير ما مساليش. كنقول تعشى ولا مازال؟ اكستريت. واش نحكي عشا دابا؟ إذا هذه المعلومات، عفوا هذه الملفات. سيليكت آل. بابا هي القطة. هي القطة. بابا هي القطة. لقيتيها؟ يلا سير شارجيها وجلس تفرج. تماما. هذا الملف يجب حذفه وإعادة رنان. باك اب لاطر. الملف الذي قمت بتحميله، يعني النسخة قمت بتحميلها برفعها عفوا، وقمت بتسميتها باك اب فور لاطر، يعني احتياطية. ربما يقع مشكل آخر أو أي شيء، يمكنك فك الضغط على هذه النسخة عن طريق الضغط بزر الفأر أيمن وتختار اكستريت. اوكي. إذا هنا سأدخل إلى، ليست نسخة احتياطية، هذه نفس النسخة، لكن الملفات تبقى احتياطيا من أجل مراجعتها، أو ربما سنحتاج إليها. تماما. هذه النسخة أيضا غير كاملة. هذه النسخة أيضا تحتوي على مشكل على ما أظن. أوكي. ستارت. كم ملف يحتوي على اسم كونفي؟ كم ملف؟ اوكي، سامحني سأعود بعد دقائق أخي سمير. سأقطع التسجيل من هنا.